السلام عليكم اختي المشاهدين، لاباس عليكم بخير؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير. مرحبا بكم معايا فيديو جديد ونهار جديد الى كتاب. اليوم بغيت ندير شويه ديال الدجاج مقلي بالفريد، وخليكم معايا شوفوا الطريقه. بسم الله على بركه الله. هنا عندي طنجره، بسم الله. عندي هنا شويه الدجاج راه عجبته من الكونجيلاتور مكونجيلي. بسم الله. واي حاجه كنبغي نشاركها معكم، وانا كنقولها لكم بزاف د المرات ولو كيما بغات تكون. المهم الغديوه ديالي كنبغي نشاركها معكم وتونسوا بيا ونتونس بكم. هادشي اللي كاين. بسم الله. درت شويه ديال البطاطا ديال، سمحوا لي، شويه ديال البصله بزايد باش كتجي ديك المريقه مدغمره، كتجي في نفس الوقت مدغمره وكتجي بصله بزايد مع شويه الفريد واي حاجه كنبغي نديرها كنبغي نوريها لكم. ولو تبارك الله اي واحد راه عنده خيرو في دارو، كلشي تبارك الله، حتى واحد ما بقاش عارف يدير شي حاجه، لا من النساء ولا من الرجال ولا من كلشي. تبارك الله كنشوف حتى الرجال تبارك الله كيخليهم يديروا، تبارك الله عليهم. ولا شحال من مرات كنبقى نشوف في اليوتيوب وكنشوف بعد شي تبارك الله شي شباب كيطيبوا سكسو، ما كنشوفهم شحال من مره الا كيصوبوا سكسو هذا، كيدخلوا اليوتيوب وبقاو يشوفوا كيفاش السكسو كيوجدوه بالطريقه كيف ما كيشوفوه. كلشي تبارك الله. ولا دابا حتى حاجه مابقات خافيه حتى على واحد، كلشي ولا كيعرف يدير اي حاجه. انا كنبغي نشارك معكم واي واحد كيبغي يشارك اي حاجه. الانسان داير هاد اليوتيوب غير باش كلشي يستافد، حنا نستافدوا وانتم تستافدوا من اي حاجه بسيطه. وكاين شي حاجه كتكون بسيطه والو كيكون الانسان ما عارفهاش اللي راه بسيطه. درت شويه البصله هنا بزايد كما كتشوفوا، درت شي 5 البصلات ولا 6 ما حسبتش عيب الصراحه، ما حسبتش عيب. متوسطين ماشي كبار بزاف. نتوما كما كتشوفوا. وشويه الثومه اللي قشرت شي دريسات، هاد الثومه رقيقه ماشي داك الدروس فلاضين، رقيقه بزاف. انا درت تقريبا شي 12 حبه، 12 دروس ديال الثوم، نرميهم هكاك صحاح. اصلا الثومه كتذوب، كيكونوا كبار راني كنحكوهم او كندقهم، ملي كيكونوا صغار ماشي مشكل، كيرميو هكا مع البصله راه كيذوبوا. هانتوما ها هما يا دريسات ديال الثومه. هنا عندي كويس ديال الزيت، كاس ديال اتاي مخلط، نص بلديه ونص روميه. دابا نجي ندير شويه ديال المليحه، ندير واحد شويه د الملحه. الدجاج اصلا راه كنغسلوه بالملحه كيكون مملح. واحد شويه سكينجبير، نص معلقه كبيره، حيت الدجاج تبارك الله كيبغي سكينجبير، حيت تعرفوا الدجاج الرومي كنخصو شويه ديال العطريه باش كيجي لذيذ. شويه ديال الابزار، واخا ما كيكونش الابزار فيه انا كندير له الابزار. الدجاج الرومي خصو شويه ديال العطريه بزايد باش كيجي لذيذ. ندير شويه ديال الملون، كيكون بعض المرات عندنا الخرقوم، بعض المرات ما كيكونش، واللي حاضر كنديروه اللي واجد. صافي هادشي اللي كاين. ودابا نردها تقلى مزيان، تتقلى تشحر، عاد ندير لها شويه الماء ونسد عليها ونقي البيطه. هاي البطاطا عندي هنايا تنقيها، حطيتها هنا تنقشرها ونديرها في الماء كما كتشوفوا. وخليكم معايا تشوفوا. هانتوما خوتي البنات، هانتوما كتشوفوا دابا انا الطنجره راني شحرات مزيان، زدتها واحد شويه د الماء، ودابا مازال نزيدها شويه د المرقه، هادشي ما كافيش. صافي نسد عليها ونخليها نخلي شويه الدجاج يطيب، ومن بعد يطيب عاد عاوتاني نحل عليه ونخليه يتدور مزيان. الا كان باقي ما تقلاش مزيان، ايوا نقلي الفريت. انا باقا نقي البيطه. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي. طبعا نتوما اخوتي المشاهدين، هانتوما يا البنات، دابا درت المهم الطنجره حليت عليها، ياك هو الدجاج طاب. دابا مازال فيها المرقه، نتوما كما كتشوفوا مازال فيها المرقه. دابا نخليها تقلى مزيان تتنشف، بقى فيها غير ديك البصله مدغمره.
صافي ونطفي عليها. هذه هي الطريقه، وبطيطه مقليه وهادشي اللي كاين. ها نتوما يا البنات كتشوفوا، ها هي الدغميره كيف ولات دايره ديال الدجاج اللي درت معكم مقلي. دابا انت كتبقى غير الزيت والبصيله مدغمره، فهمتي. دابا داك الزيت كنزولها فاش كنجي نحط الماكله، ما تنديرش ديك الزيت، كنزولها وندير غير الدغميره هكايا. دابا ندير واحد جوج طريفات الحامض مصير كيعطيهم واحد المذاق زوين، وهادشي اللي كاين. دابا غادي نطفي عليها، صافي راه تقلات مزيان، غادي نطفي عليها. ها نتوما اخوتي المشاهدين، ها نتوما يا البنات، يعني دابا وجدت الغديوه ديالي كما كتشوفوا، هما طريفات الحامض مصير درتهم من الفوق. الدغميره هانتوما كيفاش كتجي دايره، ولو الدجاج ماشي صاين، ماشي زعما صحيح، واخا كنقطعوا طريفات كنديروا على الطريقه هذه. وملي كيكون بعض المرات الدجاج هكا صحيح كعندنا في الدار، كندير دجاجه صحيحه ولا جوج على حسب الناس اللي كاين في الدار، جوج ولا ثلاثه على حسب المقادير. وهذا درت شويه الفريت فطيرات كما كتشوفوا. هو شويه الفريت بقى ليا هنايا غادي نديرو من الفوق، ما كنبغيش ندير الفريت مع المرقه باش ما كيبقاش مقروش، كيولي رطب. ندير غير شي شويه نتوما كما كتشوفوا، ماشي بزاف. واللي حب الفريت كنديروا له فطيرات، كيجي هكا على هذا الشكل هذا. وكنتمنى شي يعجبكم اللي كندير وتجربوه. وشكرا لكم بزاف على المتابعه، واللي تفرج بالفيديو ما ينسانيش من جيم. الله يجازيكم بخير، وبسلامه عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله الى كتب.